نلتقي من جديد أيها الأصدقاء في برمجة خاصة بالتنسيقات والتحقق من الصحة. نحن لنفترض أنه لدينا هذا الجدول. هذا الجدول يحتوي على أسماء الموظفين، لكن يحتوي أيضا على الفروع. لنلاحظ الفرع الأول والفرع الثاني، شركة لديها 4 فروع، في كل فرع يوجد فيه اسم للمدير واسم للمحاسب واسم للمستخدم. بما معناه نحن عندما نريد أن نختار ونصمم جدول، لنفترض هذه الأسطر عدة، عندما نختار الفرع رقم 2 أريد من هنا التحقق من الصحة أن يحضر فقط أسماء الموظفين الموجودين في الفرع رقم 2. كيف تم ذلك؟ عن طريق دالة indirect عندما نضعها في التحقق من الصحة. لنلاحظ كيف يتم العمل. نحن الآن نستطيع أن نختار الفرع الأول. عندما نأتي إلى هنا نلاحظ أن جميع البيانات تغيرت إلى الفرع الأول. فإذا انتهت البرمجة، ولنرى أن في هذه الصفحة يوجد لدينا أسماء. إذا اخترنا الفرع الأول نلاحظ أنه يحدد هذا السطر كله. طبعا كيف تم ذلك؟ تم ذلك عندما حددنا هذا المجال وطلبنا تخصيص أسماء لها، وبذلك تم معرفة أننا نريد من هذا المجال أن نأخذ هذا القسم الأيمن. وعندما نحدد هذا المجال ونطلب أن يخصص لنا من القسم الأيمن أسماء، فإذا تؤخذ هذا الاسم ويعرف لهذا المجال، ونلاحظ أن الأفرع أصبحت. أو يمكن أن نحدد هذا المجال ونكتب هنا مباشرة. التحقق من الصحة الموجودة هنا هي بسيطة، أننا حددنا المجال وأصبح يعطينا الأسماء الموجودة في هذا المجال. لكن ما تم تسجيله في هذه الخلية التي لها نوع خاص من العلاقة، أي إنها indirect B9. B9 هي الخلية الأولى، التحقق من الصحة الأولى. فإذا إنه يقول محتوات أو الاسم المسمى بالB9. إننا بدالة indirect نقول ما تحتويه B9 اذهب وأحضر المجال. فإذا عندما نحن نقول فرع واحد ولدينا هنا تسمية أن الفرع واحد هو مسمى لهذه ال3 خلايا، وبذلك يحضر هذا المجال. فكرة جميلة جدا تم شرحها بعدة طرق مختلفة، لكن بتصميمنا لهذا الجدول، ونشكر الجهة التي عرضت هذه الفكرة بطريقتها وتم إعادة عرضها بطريقتي، استنتجنا أننا يمكن أن لا نضع كل هذه البيانات، لكن حسب ما يختار الأول تستدرج البيانات الثانية. نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد يفيدكم ويفيد جميع الذين يهتمون ببرنامج إكسل فيجوال بيزك.